مجموعين، ما كيطيح فيهم غير واحد الجزائري. شوف الدقيقه. والله العظيم السي الغوتي عندك الحق ملي قلتي لا حلوا الحدود راه غادي يخرجوا على المغرب. ها انت شوف هاد الناس هادو جايين فرحانين من امريكا بوليداتهم، كاريين مع راساتهم داسيا، المهم فرحانين برعين، ما كيطيح فيهم غير واحد الجزائري. شوف الدقيقة 5 جالس كيغوت، وهذا خلعهم، خلع الدراري الصغار، خلاه inconfortable. Même y a des messages dedans. Donc خاص ضروري يديروا معاهم شي حل. واحد كينهق في الطريق ويغوت، مالو على حالته. Casablanca, and we're walking up towards like the old battalion right now, which is really cool. So we're excited for good weather, huh, buddy? Little fella hydrated a little too much. Yeah. So excited for find a restroom maybe. It is still 32 degrees today, but there's a nice breeze. We've just turned the corner, so the parking lot is just right here, and all. But this is an absolutely stunning place. Totally different than like the city vibe of Casablanca, and we're walking up towards like the old battalion right now, which is really cool. So we're excited for good weather, huh, buddy? خلاحهم مساكن. شوف شوف مخلوعين، شوف Little fella hydrated a little too much. ما عارفين واش مغربي ولا جزائري ولا. Find a restroom maybe. It is still 32 degrees today. ما عرفوا واش مغربي ولا جزائري، ما عرفوا والو. السلطات تحرك. والله العظيم السي الغوتي عندك الحق ملي قلتي لا حلوا الحدود راه غادي يخرجوا على المغرب. ها انت شوف هاد الناس هادو جايين فرحانين من امريكا بوليداتهم، كاريين مع راساتهم داسيا، المهم فرحانين برعين، ما كيطيح فيهم غير واحد الجزائري. شوف الدقيقة 5 جالس كيغوت، وهذا خلعهم، خلع الدراري الصغار، خلاه inconfortable. Même y a des messages dedans. Donc خاص ضروري يديروا معاهم شي حل. واحد كينهق في الطريق ويغوت، مالو على حالته. ال sabotage، هذا ال sabotage، ال sabotage بحال اللي داروه في قطر، زيفتوهم لقطر، وزيفتو معاهم ديك صوفيا، مازال تدخل لك صوفيا هنايا. بلاتي، بلاتي. جالس كيغني لا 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 viva Algérie. شنو التخربيق هذا؟ فين هما البوليس ديالنا؟ فين هما اللي شدوه ولا اللي هزوه يروفوليه ويلوحوا والديه؟ ايوا تصارى. وإلا لاحظتي كاين واحد la coupe ديال هاد la vidéo، fort possible ديرونجاهم ولا قال لهم شي تخربيقه ولا شوف، الله اعلم، الله يحفظ وصافي. هاد الناس هادو راه غادي يديروا لنا شي مشاكل مع الاجانب، وهما اللي عاطين صوره خايبة للمغاربة، راه كيدخلوا عندنا باش يسوهوا المغاربة. ايوا وكاين شي صحاب خوانا هادوك بوحدهم، هادوك الله يهديهم صافي. ما كيشربوا الماحيه وما كيصليوش ولا كيصليو وما عندهم الدين غير، ولكن واخا هكاك ما كانش العنصرية عاد ولات. علاش؟ لان ملي دخل عندهم هذاك الشعب السوري الاغلبية لقاو بانهم ما كيربحوا والو، وقبل ما يربحوا والو الا جينا في 2013 كان هذاك الليرة التركية كانت كتسوى اورو وشي حاجة، دابا الليرة التركية كتسوى والو، ما كتسوى والو، ما كتسواش حتى درهم مغربي. Donc مشات ليهم الليرة التركية، كثر ال chômage، كثر التضخم، كثر الاخر، يعني طاح لهم الاقتصاد tout simplement. واخا هما عندهم صناعة وعندهم، ولكن راه الصناعة مع ال devise، الا كان ال devise طايح راه ما كاينه صناعة، واخا تصنع وتبيع غادي تبيع بحال كتخدم فابور، بحال هذاك الحمار اللي كيدور يدور يدور في الناعوره كيتسحب راسو راه وصل جبل هبري. المهم ناضوا ملي شافوا بحال هكا، شكون السبب؟ شكون السبب؟ هما هذوك السوريين داو لهم كاع البلايص. واحد ملي دخل، ملي دخلوا اسمع الاخر شنو سميتو، اسمح لي، ملي دخلوا لتركيا اول شيء داروه هو انهم تكتلوا. كيتكتلوا في واحد المناطق سكانيه، وهذاك راه خايب هذاك التكتل، لان كتبين بانك انت غادي تستعمرهم. وبقاو كيديروا هذاك الشيء ديال العربية في المحلات، كلهم تجار، هما ما يقدروش يخدموا في الادارات، ما يقدروش، لان ماشي ديال الخدمه، هما ديال التجاره. نعطي لهم هذوك العرب ديال التجاره، والتجارة فيها الخديعه، راك عارف. الشيطان فين كيكون؟ في التجاره. قال لك احب المناطق الى الله هم المساجد، واكره المناطق الى الله هو ال marché. علاش؟ لان تما فين والله هو كلشي خدوع، وهذا تما فين كتجي الخديعة. donc هما ملي مشاو تكتلوا وداروا واحد هذا ولا الشونتيات واقفين، الناس خدامين. ها العربية اكثر من التركيه، راه منك وجبد. تصور انت تدخل كازابلانكا وتمشي واحد le quartier تلقى غير هذوك الربان تما، ولا تلقى الكحل غير هما بوحدهم. داكشي اللي راه واقع. ملي تجي تهضر معاه بالعربية تلقى تهضر معاه بالمغربيه يقول لك qu'est-ce que tu veux، ولا يقول لك شي كلمة اللي هذاك انت ما ترضاش، لان بلادك هذيك. راه ماشي question عنصريه، question هذوك الناس ما تاقلموش مع العالم التركي وما كيعطيو حتى valeur ajoutée لهذاك تركيا. alors من وثاني حاجة نض الشعب التركي ولا chômeur، وكيلقاو العربان وهذوك الاخر شادين البلايص، وإلا كاع يمشي لعندو باش يخدم يقول له ما عنديش الخدمة، ما نقدرش نخدمك، ويجيب ولد عمو من تركيا ويجيب هذا. الشيء راه وقع في المغرب. من بعد شنو طرا؟ طرات واحد bien sûr التشاحنات ما بين المجتمعات، المجتمع التركي مع المجتمع السوري، لان هما كيضربوا السوري. من بعد السوري ولا كيبان لهم اي عربي كيما بغى يكون، touriste ولا ماشي كيبان لهم سوري، مغربي ولا ماشي ما كيبان لهم سوري، كيبقاو ينوروا فيه وهذا. حتى من بعد ملي كيعرفوه مثلا خليجي ولا شي حاجة، يا اما يضربوه ب facture double ولا triple، ولا يسد عينو ويمشي في حاله هذاك الاخر. من ناحية هذاك المغربي اللي مات الله يرحمه ويسع عليه، ما عرفناش حنايا شنو دار بيناتهم. كاين اللي كيقول لك لان المسافة قصيرة، من بعد الاخر تغانن معاه، ما تغاننش معاه، صافي لا فارغ، تغاننتي معاه راه غادي تضربي فيا ضربه فيك، اللي جات فيه الضربة راه غادي يمشي، يا اما هو كان غادي يموت يا اما الاخر كان غادي يموت. وثاني حاجة ما تخليوش هاد الدول العربية كيبغيو يدخلوا المغرب في هاد المسائل باش ينشبوه مع تركيا، ولان عارفين المغرب الاقتصاد ديالو مزيان، عنده علاقة مزيانه مع تركيا et cetera، وغادي يبغيو، وهما ممنوعين مثلا الجزائريين ولا بعض الدول العربية ممنوعين يدخلوا لتركيا. دابا غادي يبقاو يدخلوا المغرب باش يقول لك راه كاع العرب حنا، لا سيدي بعد منك، سير عطيني اتساع، نتوما درتوا شي مشكل سيروا حلوا بيناتكم. هذا واحد. ثاني حاجة تركيا دارت واحد القضية مزيانه، وهذه هي اللي خاص، هذه القضية اللي كتقول على المغرب راه بصح عندك الحق، هذوك les centres d'appel خصهم يكون عليهم contrôle، راه ماشي اي واحد دابا ولا جزائري كيعيط الجزائري يجيبوه من فرنسا ولا يجيبوه من هذا، اجي ندخلك، والله اعلم كاع واش كيبيعوا هذوك les contrats ولا الله اعلم شنو دايرين تحت الدف، ما كتعرفش كاع شنو كاين. كيجي واحد من تونس كيجي كيخدم في centre d'appel، ما قرا في المغرب، ما خسر فلوس في المغرب، ما دار بحالنا كندا، الا ما كنتيش قاري هنايا في كندا ولا ما تخدم، يعني مثلا طبيب ولا هذوك الاخر ولا ما تخدمش، ولا ما درتيش formation خصك دير formation عاد تجي وتخدم، او لا تخدم هذوك اللي تمسح الطبلة ولا الاخر شنو سميتو. ضروري خصو يكون عندك واحد l'expérience canadienne. المغرب خصو يدير بحال اللي دارت دابا تركيا. تركيا اي usine، اي واحد خص كل 5 تركي يكون معاه اجنبي، تخدم اجنبي خصك تخدم مع، خصك يكون عندك خدام 5 ديال les Turcs. هادشي اللي خصو يكون في les centres d'appel. ما تجيش وتجيب ليا تقول لي حق هذاك compétent وهذاك ماشي compétent. كل واحد اجنبي يكونوا 5 المغاربة، خدم 5 المغاربة عاد يكون عندك الحق تخدم واحد اجنبي. دابا les Tunisiens كيجيو لان عندهم la situation dégradante، راهم كيتفورماو عندنا، راهم كيديروا des sociétés عندنا، راهم هذا غدا ولا بعدو تقاد لهم الامور، يقولوا لهم اجيو رجعوا، كلشي غادي يرجع وغادي يخويو لك بال marché ديالك و les clients ديالنا حنا غادي نمشيو لعندهم. راه هذه هي الخطة. وفين كيشدوا la télécommunication وكيشدوا le tourisme، اغلبية كتلقاهم في ال deux domaines. علاش؟ لان ما كاينش contrôle لهاد الناس هادو اللي كيخدموا. حتى الدراري ديالنا ما باغينش يقراو، حتى حنا ما باغيين بيليكي. الاخر centre d'appel c'est le service ديال toutes les sociétés، كيوليو عندهم واحد ال schéma كيفاش يهضروا مع الناس et cetera، وشنو هما les questions اللي غادي يبوزيو ليك، مثلا التليفوني ولا الانترنت ولا n'importe quel domaine d'activité، كيوليو يفهموا هذاك الاخر. من بعد يمشيو يديلوكاليزاو في تونس ولا يمشيو exactement وياخذوا لك le marché فابور. ما داروا لا شنو هما اللي صيفطوا غير ولادهم لعندنا indirectement، ولاو des directeurs، ولاو هما كي امبوشيو هذاك الشيء par هنا. هادشي اللي راه واقع. هما اللي كيبداو العنصريه. غدا المغربي يدير شي حاجة يقول لك لا راه المغرب عنصري. خاص الواحد يحضي راسو، يحضي ماشي غير راسو، خاص يحضي حتى رجليه، راسو ورجليه، لان رجليه هو اللي كيتمشى والراس كي décider. بقاش الا ما كانش رجلين راه ما كاينش راس، هادو كي غادي يدير يتمشى؟ خاصو يعرف راسو فين كيمشي ويحل عينيه ويعرف هذوك les messages اللي كيجيو من الخوا خوا خوا خوا. انا بالنسبة ليا يعرفهم فين بغاو يوصلوا. اي والله يحل كاين بزاف ديال les points à discuter، mais c'est trop، c'est trop، لان نتوما كتديروا واحد الدور كبير، كتحلوا العينين بزاف الناس. حتى même هذاك السيد اللي كان كيهضر على la technologie ديال المغرب بان راه الجزائر كتشري وكدير، هذاك راه غادي يدير مشكلة ومشكلة بزاف لهذوك الناس اللي هما في الجزائر. لان انا ما فهمت بان الجزائريين هذوك les hauts placés عارفين الحكومة حمقى، ما كيعطيوهاش كاع المعلومات مضبوطه، كيعطيوهم غير n'importe quoi، غير كيقولوها لك، كيقولوا اياه سيدي اياه سيدي. وقتاش كتفضح؟ ملي المغاربة كيفضحوهم. بحال هذاك داروا خريطه، شكون اللي يجبدهم؟ هما المغاربه، راهم قتلوه. خاص حنا المغاربة شوية ما نبقاوش نوريو هذوك الضباع اللي كيحكموهم، ما نبقاوش نوريوهم. خلي الناس، لان عندهم واحد الناس اللي هما خدامين ما كيعطيوش المعلومة للحكومة ديالهم، عندهم مشكل ومشكل، هما راهم متبعيننا حنا باش نعرفوا شنو عندهم، شنو كاين لداخل. Il faut faire attention aussi. C'est vrai، انا غير كنبدا ال live كيدخلوا عندي في البلاصه، هما الاولين. ومن بعد هما كيجي كيقولوا اجي سيدي شنو كيشوف، شنو ها هو، شوف السي الغوتي شنو كيقول، يلاه ها هو الاخر spécialiste قال لك نتوما كتشريو من عندنا، ولا علاش ما عطيتينيش انت هذه المعلومة هذا؟ يقولوا لنا دابا نشوفوا دابا نديروا، وفي الاخر يلقى هو ما عطيهمش المعلومة كامله، كيطرطقوا له الراس. ايوا الله يحفظ الله يستر. شكرا خويا مراد، شكرا ليك، تبارك الله عليك، الله يحفظك، بارك الله فيك. المهم انتم سمعتوا بالنسبة للمغاربة، راه كنقولوا لكم قراو les startups، les jeunes startups، قراو مزيان، قراو قراو قراو، خذوا les diplômes، سيروا تخدموا. راهم المناصب ديالكم راهم كيمشيو هكذاك هباء منثورا، هباء كيمشيو لكم المناصب ديالكم اصاحبي، وكيجيو وحدين غادي يسيطروا عليكم، وغادي النهار اللي تبغيو تدوي يقولوا لكم نتوما عنصريين. الهضرة ديالو كلها معقوله. Réveillez-vous، راه كاين ما يدار في المغرب، راهم هنا الجزائريين، راهم هنا التوانسة، راهم هنا السوريين، راهم هنا عده اشكال ديال البشر راهم خدامين. العجب.